أسماء الله الحسنى وصفاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذه الحلقة 64 بعد 100 في موضوع الحق، وهي استكمالا للماضية، والتي هي بعنوان الاعتداء على الحياة الإنسانية. قد يكون بقتل النفس وهو الانتحار، وقد يكون بقتله لغيره ظلما وعدوانا. وجاءت السنة النبوية مؤكدة لما في القرآن، ومنذرة بالوعيد الشديد والعذاب الأليم لمن قتل نفسه. ففي الصحيحين عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان في من كان قبلكم رجل به جرح فجزع فأخذ سكينا فحز بها يده فما رقى الدم حتى مات. قال الله تعالى: بادرني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنة. رواه البخاري ومسلم. وفي الصحيحين أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. ونهى الإنسان عن قتل نفسه، سواء كان ذلك بتعمد قتلها مباشرة أو بفعل الأخطار المفضية إلى التلف والهلاك. ثم توعد من يقتل نفسه أو نفس غيره بغير حق بأن يصليه نار جهنم وساءت مصيرا. السعدي: ومن شرب سما فقتل نفسه فهو يتحساه في جهنم، فقتل نفسه فهو يتردى في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية للبخاري: الذي يخنق نفسه يخنقها في النار، والذي يطعن نفسه يطعنها. وفي الباب أحاديث كثيرة في الصحيحين وغيرهما. وأما قوله صلى الله عليه وسلم في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا، فقد أجاب عنه العلماء بأجوبة، منها أنه محمول على فعل ذلك مستحلا له بلا تأويل مع علمه بتحريمه، فإنه يصير باستحلاله لما حرمه الله كافرا، والكافر مخلد في النار بلا ريب. ومنها أنه ورد مورد الزجر والتغليظ، وحقيقته غير مرادة، ولكن هذا كما يقول أبو عبيد القاسم بن سلام من أفظع ما تؤول على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، أن جعلوا الخبر عن الله وعن دينه وعيدا لا حقيقة له، وهذا يؤول إلى إبطال العقاب، لأنه إن أمكن ذلك في واحد منها كان ممكنا في العقوبات كلها. ومنها أنه يستحق هذا الجزاء لشناعة جرمه، وهذا جزاؤه لو أراد الله أن يجازيه بما يكافئ جرمه، ولكنه تكرم على عباده الموحدين فأخبر أنهم يخرجون من النار بتوحيدهم، وأنه لا يخلد في النار من مات موحدا. وقد رجح ابن حجر هذا الجواب الأخير فقال: وأولى ما حمل عليه هذا الحديث ونحوه من أحاديث الوعيد أن المعنى المذكور جزاء من فعل ذلك إلا أن يتجاوز الله تعالى عنه. وقال النووي: وأما قوله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فالصواب في معناها أن جزاؤه جهنم، وقد يجازى به وقد يجازى بغيره، وقد لا يجازى بل يعفى عنه، فإن قتل عمدا مستحلا له بغير حق ولا تأويل فهو كافر مرتد يخلد به في جهنم بالإجماع. وإن كان غير مستحل بل معتقدا تحريمه فهو فاسق عاص مرتكب كبيرة جزاؤه جهنم خالدا فيها. لكن بفضل الله تعالى أخبر أنه لا يخلد من مات موحدا فيها، فلا يخلد هذا، ولكن قد يعفى عنه فلا يدخل النار أصلا، وقد لا يعفى عنه بل يعذب كسائر العصاة الموحدين، ثم يخرج معهم إلى الجنة ولا يخلد في النار. فهذا هو الصواب في معنى الآية، ولا يلزم من كونه يستحق أن يجازى بعقوبة مخصوصة أن يتحتم ذلك الجزاء. إلى هنا، ونكمل في اللقاء القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.